طيب يا طير يا جريندايزر، تتجوزني؟ بحب الكاميرا. مين في بالصورة؟ دورا، ما بعرف مين. بيان كأنه بيمثل بأفلام من هول اللي بيضحكوا وبينكتوا. okay هيدي نجوى كرم، وائل كفوري هيك شيء. هيدا ما عندي فكرة عنه، انه ولا مرة شايفته. ميشيل عون، اب اميل لحود، نسيم نسيم زيتون is my favorite، كثير بحبه اغانيه بعقده. فينا نشوفه شي نهار؟ مش عم تزبط معي واعشق غيرك، لا والله ومش عم تزبط معي، اشكل غيرك قول الاه. تتجوزني؟ هو اللي مات من شي كم شهر. هو related to fashion، كان related لديور كمان، بيعمل تصاميم. نسيت اسمه صراحة to be honest. بتحبي تصاميمه من ديور؟ نص نص. جريندايزر، علي علي بطل فليط، يا طير يا جريندايزر. نجوى كرم بعرفها بس ناسي اسمها. شو بتعمل؟ بتغني. ليه عرفتها ما عرفتها؟ عايشين بجيلها. I think لويس 14 أو 15. لا ما بعرف كيف شكل موزار.